شكلت خلية مؤلفة من 2، بدر حاتم القلم، طبعا جندت بدر محمد حاتم القلم. أنا مواطن سوري اسمي محمد بدر القلم. أصدقائي هن أنس كنج وبدر القلم. واجتنا مهمة بآخر فترة هي الهجوم المسلح على أحد المخافر بريف دمشق. ومستعد هو إنه لحظة نساوي التفجير بالمخفر. كان أنس مخطط لأنه يهجم على مخفر شرطة صبينة ويجردهم السلاح، لأنه هنيك ما في أمن كتير. فقالوا لي انه بدنا سلاح، فقلت لهم السلاح موجود. اجتنا الاوامر بعد هيك انه نحن لازم نتسلح. 24 ساعة بيكون عندنا سلاح. قلت له مثل شو السلاح؟ قال لي قناصات، قواذف RPG، شو بدك موجود، حتى اذا اضطر الامر ممكن دبابات. قلت له معقول لهالدرجة؟